إيمتى الحقيقة بدها تنكشف وتعرفوا إنه عبود رجال مليح وشام وبيحبك يا نوري، وإيش بدك بيساوي لك، بيحارب الدنيا كلياتها مشانك. يا ريت فيني بق اللي بقلبي، يا ريت. طول بالك زعيم، طول بالك. شكري وبتعرفه يا زعيم، الله يهديه، لسانه متبري منه. اي والله انت زعيمنا وما منبدلك بكنوز الدنيا، وهذا شكري عم بيقطش ويلحوش، لا ترد على كلامه. لا يا ابو احمد، اللي حكاه شكري مزبوط، انا مو خرج الزعامه، بدي منكم تختاروا غيري زعيم للحاره. شو هالحكي اللي عم بسمعه زعيم؟ مثل ما سمعتني مختار، هذا آخر كلام عندي. أنا الزعامة ما عاد بدي إياها. أنا لا قدرت أحميكم ولا قدرت أحمي أهل حارتي. السلام عليكم. لا حول ولا قوة. حسبنا الله ونعم الوكيل. العمل عم يصير. زعيم، ايش اسوي انا؟ ارجع على دمر؟ لا، روح وقف على ايدين الشغيلة بالفرن، انت صرت اجير عندي هنيك. زعيم، انا ما عاد زعيم يا يعقوب. رجال في المحك يظهر معدنه وبيبان، وكتر الشوك ما بيغطي ريحة ورد جوري.